Salut à tout le monde. Maintenant, Inch'Allah, غادي نحاولوا نشوفوا في القناة ديال l'algorithmique, la partie قلنا ديال l'algorithmique, dans chapitre algorithmique et programmation. غادي نشوفوا 3 exercices. L'exercice 1, écrire un algorithme qui permet de calculer la somme de deux nombres réels. L'exercice 2, écrire un algorithme qui permet de calculer la moyenne de trois nombres entiers. L'exercice 3, écrire un algorithme qui permet d'afficher sur l'écran le mot bonjour suivi par votre nom. نبداو le premier exercice. Le premier exercice, il a dit que on va réaliser un algorithme qui permet de calculer. Donc, on a un calcul. Calculer la somme. La somme, donc, on a l'addition. L'addition des deux nombres. Bien sûr, les deux nombres, des nombres réels. Des nombres réels. On a deux nombres réels. Donc, on a deux variables réelles. Et la somme. La somme de deux nombres réels, c'est réel. Donc, on a trois variables. Le premier, la solution. Le premier exercice. Donc, la solution du premier exercice. Voilà l'algorithme. Donc, l'algorithme est là. Le syntaxe dialo, bien sûr, qui veut l'algorithme toujours le mot algorithme. Donc, algorithme, le nom. Donc, le nom, qui est bien sûr facultatif. Voilà le nom. Les variables, on a trois variables. علاش لان عندي deux valeurs اللي غندخلهم انا de réel وعندنا la somme trois variables x y le nom ديال هذه variable x y s sont réels. Début du programme. Donc le programme تيبدا من début bien sûr jusqu'à la fin. عندنا كيف كتلاحظوا عندنا 6 actions 7 les actions كيف شفنا في la partie précédente. Donc هاد la partie شفنا فيها les instructions ديال l'algorithmique اللي هما 3 principales. كاينه écrire كاينه lire. Donc كنعرفوا écrire كنعرفوا lire وكنعرفوا l'affectation. Donc كتبان لكم لوجيكمون هو انني غنبدا بالécriture. دونك خاص ضروري هذاك لو بروغرامور اللي غادي يرياليزي ان بروغرام خاص السيد اللي غادي يستعمل البروغرام غادي يشوف ان ميساج في l'écran باش نعرف بان شنو غندير بهذا البروغرام. هذا البروغرام لوبجيكتيف ديالو قلنا هذا الالغوريثم هذا قلنا بو كالكولي لا سوم. دونك بروميير ميساج الميساج الاول خاص الاكرون تافيشي ليا في الاكرون يتافيشي ليا هاد لا فراز اونتري لو بروميير نومبر. دونك هاد اونتري لو بروميير نومبر هادي ما غاديش تافيشا بوحدها. دونك غنطلب من البروغرام انه يكتب دونك اكرير. دونك لاكسيون اكرير اونتري لو هاد الميساج هذا غيتافيشا. اون فوا انا غنقرا هاد الميساج دونك غادي ندخل ان نومبر اللي هو اختياري من عندي هازار 23 باغ اكزومبل. دونك هاد 23 اللي غندخل انا اوتوماتيكمون درت ليها واحد لاكسيون. شنو هي هاد لاكسيون؟ لير اكس. دونك يعني غيشد هاد 23 اللي دخلت انا غيافيكتيه هو في اكس. يعني بحال غيعرف بان لا فالور ديال الفاريابل اكس هي 23. troisième action يعني يدير لاكسيون الاولى الثانيه troisième action غادي افيش نكتب طلبت منه باش يكتب لي ان ميساج. دونك هذا الميساج هو هذا un autre message entrer le deuxième nombre غادي ندخل واحد لو نومبر غازار بيان سور. دونك 7 باغ اكزومبل هاد 7 هادي اوتوماتيكمون غتمشي لا فاريابل اي. دونك دار لاكسيون الاولى دار لاكسيون الثانيه دار لاكسيون الثالثه دار لاكسيون الرابعه. دونك ملي غادي يكون عارف لا فالور ديال اكس وعارف لا فالور ديال اي غادي في لا سوم غادي يجمع وغادي افيكتي ليا هذاك الريزولتا في اس. دونك ملي غادي افيكتي الريزولتا في اس بطبيعه الحال غتبقى عنده حتى غنطلبها منه انا بواحد لاكسيون. هاد لاكسيون هي اكرير. دونك قلت لي اكرير لا سوم لا regardez bien que هاد لا سوم 2 existe entre deux guillemets. دونك une phrase ولا واحد تكست existe entre deux guillemets. ملي كنقول لورديناتور كتبوا لي كيكتبوا لي كما هو. دونك هو كتب لي هنا لا سوم 2. ولكن هاد الفاريابل existe entre deux virgules. دونك اوتوماتيكمون
غتافيشا سيغ ليكرون لا فالور ديال الفاريابل. او ليو فاش تكتب لي اكس، نفرض دخلت اكس هنايا، دخلتها مع هادو غتكتب لي اكس، ولكن انا خرجت اكس، الفاريابل اكس درتو اونتر فيرغول، دونك اوتوماتيكمون غتافيشي لي لا فالور ديال اكس اللي كانت فيه هي 23. لا ميم شوز اي اونتر غيمي، دونك غتافيشا اي بالنسبه لا فالور ديال اكغيك هي اللي غتافيشا هنايا. وبيان سور خرجت اس على برا، دونك هنا غتكتب لي ان ميساج اللي فيه لا سوم دو 23 و 7 و 30، لانه تعرف هاد لاساديسيون، هاد السامبول ديال البليس هذا تعرفها، دونك غيشد لا فالور ديك غيجمع وغادي افيشي ليا. دونك هنا بالنسبه للبروميي اكزرسيس. بور لو دوزيام اكزرسيس غنمشيو لو دوزيام. لو دوزيام اكزرسيس شنو فيه؟ Le deuxième exercice, il a dit que écrire un algorithme, donc un algorithme qui permet de calculer, on a un calcul, cette fois la moyenne de 3 nombres entiers. On a 3 nombres. 3 nombres. نسطرو على اونتيي لان هاد الفالور، هاد التيب دو فاريابل حاولت ندير اونتيي باش نميزو بين لي تيب دو فاريابل. دونك سي اون ا 3 نومبر اونتيي، دونك بالنسبه للموين شنو هو لا موين؟ لا موين هو لا سوم ديال هاد لي 3 نومبر ديفيزي باغ لو نومبر ديال هاد لي نومبر اللي هو 3. دونك لا سوم ديال لي نومبر ديفيزي باغ 3. بارفوا يقدروا يكونوا لي 3 نومبر اونتيي، باغ اكزومبل 10 11، ولكن لا موين سي 10 فيرغول، دونك هنا لا موين غادي يكون غيال. الا درت هاد لي 3 فاريابل درتهم اونتي، ودرت الموين تا هو اللي هو الكاتريان درتهم تا هو اونتي، دونك هنا غادي نوقع في واحد المشكل ديال لو تيب دو فاريابل. لذلك غادي نحاول، لاحظوا مزيان، هنا عندنا لو نون كيكون فاكولتاتيف، ولكن هنا لي فاريابل درت ا بي سي، هما هاد لي 3 نومبر اللي غندخل مالهم درتهم اونتي. وبالنسبه للكاتريام نون الفاريابل درتو غيال، لانني كيف ذكرت بانه ممكن يكون الموين غيال فيه، يعني فيه الفيرغول، داكشي عزلتو هنا بوحدو. لو دخلتو معاهم راه ملي غيوصل للكالكيل غيعطيني ميساج ديال ليرور. لذلك نحاول نتفادى هاد لوكا هادي اللي هي تري امبورطون في الكالكيل ديال لا موين. دونك هنا جيت نجد الديبي ديال البروغرام. بيان سور الالغوريثم كومونس كيبدا بالديبي وكيسالي بفان. غنحاولوا نشوفوا لي زاكسيون اللي غادي يعطوني هاد البروغرام هنا. بيان سور كيف العاده كنطلب من الاورديناتور باش يكتب لي من البروغرام باش يكتب لي اونطري لو بروميي نومبر. دونك هاد اونطري هو هاد الميساج غيتافيش هنايا. بيان سور حيت قلت لي اكريغ غيكتب لي ان ميساج. الوغ انا غنقرا الميساج، غندخل واحد لو نومبر اللي هو من عندي، دخلت 12. هاد 12 هادي غيديها لا فاريابل ا. نعاود اونتر ميساج اونطري لو دوزيام نومبر، دونك دخلت هاد افيشا لي هادي، دخلت هنا 11. هاد 11 هادي غيديها دوزيام فاريابل. عاود تاني طلبت منو باش يكتب ليا اونطري لو تروازيام نومبر، دونك كتب ليا الميساج الثالث، دخلت 15. دونك بصفه اختياريه بيان سور. هاد 15 هادي غادي افيكتيها في لا فالور في لا فاريابل ديال فاريابل سي. دونك صحو عنده 3 فاريابل. اين فوا عطيتو لاكسيون ديال لافيكتاسيون اللي هي هادي، شنو غادي يدير؟ بيان سور عندنا دي بارونتيز، علاش؟ لانه غادي يجمع لا فالور اللي خداها في ا، دخلتها لي انا هي 12، غادي يزيدها لا فالور اللي دخلت لي في بي، وغادي يزيدها لا فالور اللي دخلت في سي، وغادي يجمع التوتال وغادي يقسمو على 3. اين فوا يلقى الريزولتا، الريزولتا غيلقاها افيكتيها في الفاريابل ام اللي انا ديجا ديكلاريتو هنا، ديكلاريتو غيال. دونك ملي غادي يحسب وغيبقى عنده بيان سور ريزولتا، شنو غنطلب منه دابا؟ اكريغ. طلبت منه اكريغ لا موين كيف قلت لكم في التمرين اللي قبل، لا موين دو اونتر غيمي يكتبها كما هي ديال لي فاريابل ا بي و سي، درتهم اونتر فيرغول، دونك غادي افيشي لي فالور اللي ديجا دخلتهم لي انا هنا. دونك غادي يكمل الفاريابل الثاني، الفاريابل لا موين ديالهم هو 12.66، وعندنا لي 6 هنا بيان سور لان دا ديفيزيون ماشي كومبليت. دونك عطاني هاد سيبوزون
واحد الملاحظه مهمه. سيبوزون شديت هاد ام هادي ودخلتها مع هاد لي فاريابل غي اونتي، كلهم اونتي. دونك شنو غيدير بعد لي لونغاج دو بروغراماسيون؟ غادي يحسب لك عادي، ولكن اش غيعطيك؟ غيعطيك لابارتي سولمون. دونك هنا ما يعطيش هاد لابارتي غيال هادي ابخي الفيرغول، ما يعطيهاش، يعطيك 12 سولمون. وبعد لي لونغاج دو بروغراماسيون تيافيشي لك، كيافيشي واحد الميساج ديرور يقول لك بان الفاريابل ديال ام انكومباتيبل، يعني ماشي متطابق، انكومباتيبل مع التيب ديالو. On passe maintenant à le troisième exercice. Le troisième exercice اشنو فيه؟ حاولت في هذا التروازيام اكزرسيس نقراوه بعدا. دونك شنو عندي في التروازيام؟ écrire un algorithme qui permet d'afficher sur l'écran bonjour suivi par votre nom. حاولت في خلال هذا الاكزرسيس هذا نبعد شويه على الكالكيل. دونك نشوفوا ان بروغرام اللي غادي افيشي لي ان ميساج باغ اكزومبل افيك لوتيليزاسيون ديال واحد الفاريابل. شنو مطلوب مني هنا في هذا؟ مطلوب مني في ليكرون يتافيشي ليا واحد الميساج يقول لي اونتري فوتر نو. انا غندخل ان نو سميتي ولا سميت اي واحد غادي يجلس قدام البروغرام، خاص لورديناتور يافيشي ليا هاد لا فراز بونجور متبوعه بداك لو نو اللي دخلت انا. دونك كومون بروغرامي، كيفاش نبروغرامي هاد يعني كومون رياليزي هاد الالغوريثميك هذا. Bien sûr, l'algorithmique commence par algorithme. Le nom, سميتو موي، خليت لو نون يعني باش تعرفوا بان لو نون تيكون اختياري نسمي. غنجي لي فاريابل، هنا ما عنديش كالكيل بيان سير، عندي لافيشاج ديال واحد الميساج ديال واحد التكست. دونك اوتوماتيكمون والفاريابل اللي كيتغير فيه كما كتلاحظوا هو لو نون، هو هذا لو نون هذا. دونك ديكلاريت ان شين دو كاركتير. علاش شين دو كاركتير؟ لان لو نون فيه مجموعه ديال لي كاركتير. دونك اون ا اون سول فاريابل. ديبي ديال البروغرام كيبدا من هنا وكيسالي في فين. اوتوماتيكمون اون ا 3 اكسيون. لا بروميير اكسيون بالنسبه للبروميير اكسيون écrire entrer votre nom. دونك هذا الميساج هذا هو اللي تكتب في الاول، هو هذا. من بعد انا شنو غندير؟ غندخل واحد لو نو. دونك هذا لو نو ملي غيلقاه هنا ليغ ان سيتادير انه غادي يشد هذاك لو نو وغي افيكتي ليه في لا فاريابل ان. دونك دابا ان عمرات كوم بواحد الفالور هي احمد. اون فوا انا في لاكسيون الاخيره غنقول لي écrire bonjour. Regardez bien que bonjour existe entre deux guillemets. Donc غادي اكتب ليا bonjour كما طلبتها منه. ولكن ال خرجتها من لي guillemets درت واحد الفيرغول سيباريت entre variable وهاد لا شين دو كاركتير. دونك écrire bonjour ان سيتادير انا شنو غيدير؟ غادي يكتب ليا bonjour سويفي بالفاريابل لا فالور ديال الفاريابل ان. Voilà donc un exercice qui indique l'utilisation d'une variable de type texte ou bien de type chaîne de caractères.